اولا لان هي محكمه استثنائيه، لان هي خروج على الاصل. اثنين، لان هي وفقا للقواعد بتاعه المحاكمات هي مش محاكمات، هي مسرحيه. يعني المراد بيها هو تنفيذ اوامر. المحاكمات، المحكمه العسكريه، انا المفروض اي محاكمه سواء في مرحله النيابه، في مرحلتين انا بروح النيابه وبعد كده بروح المحكمه. الحاجات الطبيعيه اللي المفروض تحصل ان انا يبقى عندي محامي، ان انا اقدر ابلغ اهلي ان انا قبض عليا، ان انا اخد فرصه علشان ادافع عن نفسي واجيب المستندات، ان انا يبقى عندي حق الزياره، ان انا لما اروح المحكمه لازم يبقى عندي وقت كافي علشان احضر دفاعي، ان انا اقدر اقول لمحامي اللي جايبه لي المحكمه انا مش عاوز المحامي ده، انا عاوز المحامين بتوعي. لو حد من الاهالي اللي هنا يعني اتوفرت له حاجه من ضمن الحاجات دي يبقى احنا قدام محاكمه عاديه. انما المحاكمات العسكريه هي اصلا مش متوفره لها كل الحاجات دي، هي مصممه، يعني هي معموله علشان العسكريين. احنا بقى مش عاوزينها، احنا لازم نوفر كمان دعم قانوني، يعني لازم نقف مع الناس، نحاول مع الناس اللي بيقف قدام المحاكمات العسكريه عشان نحاول نوفر لهم حد ادنى من الضمانات، المحاكمه العادله والمنصفه، يعني نحاول ان احنا ندافع عنهم، ان احنا نصور قضيه الى اخره يعني من الحاجات. لو حصل حكم احنا قدامنا طريقتين علشان نطعن على الحكم. في الطريقه العاديه، والطريقه العاديه دي اللي هي الطريقه اللي قبل ما يعدلوا القانون في سنه 2007 اللي هو التماس اعاده النظر. والتماس اعاده النظر ده بيبقى للحاكم نائب الاحكام او الحاكم العسكري، يعني اللي هو المخول بيه ان هو يصدق على الاحكام ويوافق يا ما وافقش. لو ما وافقش خلاص يبقى احنا كده الحكم اتصدق عليه. الطريقه الثانيه هو طريقه ان في محكمه ثانيه عليا اسمها محكمه الطعون العليا العسكريه، ودي اللي بيتنظر قدامها الطعون على الاحكام الامنيه. واحنا طبعا ممكن نوفر ده مع المجموعه بتاعت المحاكمات العسكريه. بس هو المشكله ايه؟ المشكله ان للاسف ان المحاكمه كلها على بعضها اللي بيديرها ضباط في الجيش. الضباط بما فيهم القضاة، يعني القاضي اللي انت قدامه هو ضابط، وبالتالي فهو يعني مش مؤهل مهنيا وفقا يعني معايير استقلال القضاء ان هو ينظر محاكمه مدنيين. هو متعود على ان هو اجراءات اللي بيسموها في الجيش الضبط والربط علشان يعني يقوم باجراءات تاديبيه او عقابيه للعسكريين. احنا بقى كمدنيين الاجراءات دي ما تنفعش معانا، احنا مش عاوزينها.